ينطلقون بكل عزيمة يخوضون غمار البحر، يجعلون نصب أعينهم غاية واحدة: أن يعودوا سالمين غانمين. لا ينتظرون الأسماك حتى تفكر في التقاط الطعم، ولا يقنعون من المتعة بالتحديق في صفحة البحر، بل يندفعون وكلهم إصرار لاكتشاف الأعماق. إنهم الغواصون بنفس حر. بعد ساعات من الانتظار، ها هم يخرجون بما قسم الله من رزق لهم. وفي جو يطبعه التعاون وتحوطه الأخوة والصفاء، يستمتع هؤلاء الشباب بهواية الصيد تحت الماء. هواية فيها من المتعة الشيء الكثير، لكنها متعة محاطة بالأخطار. لقد تعودوا ألا يبرحوا أماكنهم حتى يوقدوا نار الشواء، فيملؤون بطونهم بعد أن طواها الجوع وأجهدها الغوص. وفي تناغم عجيب مع البيئة التي يتواجدون فيها، لقد أعدوا مائدة حجرية للأكل. هذه حياة الغواص بنفس حر، حياة ملؤها السعادة والمتعة.